السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة بنهاية هذا الفيديو تكون قادر إنك تنشئ قاعدة بيانات كاملة على الأكسس بنفسك بدون ما تظهر برنامج الأكسس. كمان تقدر تنشئ برنامج قاعدة بيانات مدرسية أو مستشفى أو برنامج أقساط أو مبيعات بنهاية هذا الفيديو. يا ريت لو استفدت من الفيديو تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل شير للفيديو على قد ما تقدر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنبدأ دلوقتي العمل بعد ما حضرتك تنزل ملف الأكواد بالشكل اللي قدامك ده أهو. هنحتاج بس تاخد نسخ الأكواد زي كده ولصق في البرنامج إن شاء الله. مش هتكتب أي كود، بس خليك معايا واحدة واحدة. هننشئ الأول قاعدة بيانات أكسس. هنيجي بالطريقة دي، ناخد نيو وناخد مايكروسوفت أكسس داتابيس وهنسميها مثلا برنامج قاعدة بيانات. هنفتح بالطريقة دي وهنيجي أول حاجة هنختار كرييت. وعشان الناس اللي عندهم النسخة العربي أنا هقرأ كل حاجة بالإنجليش وبالعربي إن شاء الله. كرييت أو إنشاء، وهناخد إنشاء تيبل أو تيبل ديزاين. أنا أحبذ إنك تختار تيبل ديزاين. وهنكتب اسم أول حقل، هنكتب ID وهنختاره أوتو نمبر. وهنختار تاني حقل هنكتب يوزر نيم ونخليه شورت تكست زي ما هو. وهنكتب تاني حقل باسورد وهنخليه برضو شورت تكست زي ما هو. بكده يبقى احنا عملنا جدول اللوجن. هقفله وهسيفه باسم مثلا يوزر. بكده يبقى انا عملت جدول اللوجن اللي هو اليوزر. دلوقتي هعمل جدول البيانات. هختار برضو تيبل ديزاين وهحط اول حاجة برضو ID وهخليه اوتو نمبر. وهكتب البيانات اللي انا محتاجها. طيب انا دلوقتي لو قاعدة بيانات مثلا طلاب هكتب مثلا student name مثلا. هخليه ده اسم. السن هخليه مثلا age وهخليه ممكن اخليه نمبر وممكن اخليه تكست عادي جدا. انا اخليه تكست وهخلي address اخليه برضو تكست العنوان. ومثلا الموبايل هكتب مثلا فون وهخليه برضو شورت تكست. يبقى انا عندي كده الستودنت نيم
وعندي الايج وعندي الادرس وعندي الفون. طيب اكتب مثلا الجريد مثلا، المرحلة اللي هو فيها، هخليها برضو شورت تكست. هكتب برضو النوع الجندر، اخليه برضو تكست. هنا بقى عايز اعمل ذكر وانثى موجودين في قائمة منسدلة، فهضغط هنا كده وهختار لوك اب ويزارد، وهقول له I will type the values، يعني انا هكتب القيم بنفسي. وهضغط كده وهكتب هنا ذكر وهكتب انثى، وخلاص هضغط finish. بعد كده هنكتب image للصورة اللي احنا هنحطها، هنختارها attachment. تمام كده. بعد كده هنكتب notes مثلا، ملاحظات، والملاحظات دي ممكن نخليها كبيرة، فهنقول long text عشان يبقى نص طويل شوية، ممكن نكتب ملاحظات كبيرة. ممكن كمان نزود تاريخ الميلاد، نكتب birthday ونخليه date and time، هنخليه date and time. وهنيجي نخلي الفورمات بتاعه، هنخليه زي ما احنا عايزين. مثلا لو عايز اخليه اليوم الاول هكتب دي سلاش، هكتب الشهر سلاش 4Y السنة. وبكده يبقى انا عملت الجدول بالكامل بتاع الداتا بتاعي. هعمل سيف. مجرد ما اجي اقفله كده هيقول لي انت عايز تحفظ، هقول له نعم. هيقول لي هتحفظه بايه، هسميه مثلا داتا وهضغط اوكي. يقول لي برضو البرايمري كي مش موجود، هقول له كانسل. اعمل برايمري كي على الاي دي، برايمري كي اهو. هضغط على المفتاح كده، بقى فيه مفتاح هنا اهو. خلاص هقفل وهقول له سيف وهسميه داتا وهضغط اوكي. يبقى انا كده عندي جدول للداتا وعندي جدول لليوزر بتاع تسجيل الدخول. لحد دلوقتي الشغل عادي جدا ومفيش اي مشاكل، واي حد يقدر يعمل الجداول بالطريقه دي. بس احنا مش هنشتغل بقى عليه بالطريقه دي. انا عايز لما يفتح لي البرنامج ما يجيبليش واجهه الاكسس دي خالص، ويجيب لي الفورم اللي احنا اتكلمنا عليها في بدايه الفيديو. الكلام ده هنعمله ازاي؟ هنضغط على كلمه كرييت او انشاء، وهضغط على كلمه فورم ديزاين، واجي على الفورم ديزاين هنا اصمم اللي انا عايزه. اجي على الكومبو بوكس كده وهعمل 2 كومبو بوكس. ادي اول كومبو بوكس وهسميه من اذر هنا مكتوب النيم، هسميه تي اكس تي نيم. خليكم معايا خطوة بخطوة لان الاسماء مهمة جدا في البرمجة. وهاجي هنا على الكابشن بتاعه هكتب بالعربي اسم المستخدم. هاجي انسخ ده كوبي وبيست، وهاجي هنا هسميه برضو txt pass txt pass. يبقى انا عندي txt name وعندي txt pass يعني الباسورد. طبعا هنا هكتب كلمة المرور بالعربي، كلمة المرور. وهاجي بقى اعمل شوية تنسيقات كده، اخلي الخط بتاعهم بولد، وهخلي الخط اسود بالشكل ده، وهاجي على دي دول كده وهعمل في المنتصف. خلاص. وهاجي هنا هضيف الازرار بتاعتي. هاجي برضو على الفورم ديزاين وهاجي على الكوماند بوتون وهعمل زر هنا هسميه او هكتب عليه دخول.
وانسخه والصقه تاني او اعمل زر تاني وهكتب عليه خروج. يبقى انا كده عملت زر تسجيل دخول وعملت زر للخروج. يعني انا شايف ان القائمة دي كبيرة شوية، فهمسك دول كده وهصغر الشاشة شوية اهو. شايفين انا بمسك او بشتغل ازاي؟ وهجيب دول هنا في النص كده. تمام. في شوية اعدادات، يعني انا دلوقتي لو ضغطت هنا على الفيو ان انا اغير، شايفين اوضاع الفورم، وهنا اللي هيهمنا ده الوضع الطبيعي وده وضع الديزاين. احنا دلوقتي على وضع الديزاين اهو. انا هختار الوضع الطبيعي، فجاب لي الوضع الطبيعي بالشكل ده. انا مش عايز يظهر لي بالشكل ده، انا عايزه يبقى منبثق. يعني ايه منبثق؟ هوري لحضراتكم دلوقتي. ممكن اجي برضو على الوضع هنا واختار الديزاين، وهاجي هنا اضغط هنا كده لحد ما يكتب لي كلمة فورم، لان انا لو وقفت هنا هيبقى على الكوماند بوتون، ولو وقفت هنا هيبقى على تي اكس تي نيم. هقف بعيد كده علشان يكتب لي على الفورم كلها. وهاجي على نودي عند البوب اب او منبثق اللي عنده اللغة عربية هتبقى منبثق، هخليها يس، وهخليه موديل او مشروط هخليها برضو يس. وتعالوا نشوف بالشكل ده لما اجي اعمل كده. شايفين بقت منبثقة بالطريقة اللي قدامكم دي. طيب انا مش عايز الريكورد السلكتور ده، ومش عايز برضو النافيجيشن اللي هنا تحت دي. انا هحذف الكلام ده عشان يبقى الشكل اجمل. فهاجي على الديزاين برضو فيو، ممكن اجيبه بالطريقة دي. جيت على الديزاين فيو، هقف برضو هنا كده لحد ما تبقى الفورم، واضغط على الفورمات او التنسيق، وهاجي هنا على اول حاجة اوتو سنتر هخليها يس، يعني انه يبقى في وضع في المنتصف على طول، دايما في المنتصف. وهختار هنا البوردر ستايل، هضغط عليها اخليها ديالوج، وهاجي هنا على الريكورد سيلكتورز اللي انا بتكلم عليها، وهاجي اخليها نو. برضو اللي تحتها النافيجيشن بوتنز هخليها نو. تعالوا كده نضغط بقى بالشكل اللي قدامكم ده. طبعا كده انا دلوقتي لسه ما عملتش اخفاء للاكسس اللي هي الاكسس نفسه. هنيجي دلوقتي نتعلم ازاي نخفي شاشة الاكسس اللي ورا دي، الخلفية بتاعة الاكسس، ويبان لي بس الفورم الاساسي. طيب هضغط كده، وهاجي دلوقتي انا عايز احفظ الفورم ده. هضغط كده هقفله، هيقول لي انت عايز تحفظ، هقول له نعم. هخليها مثلا لوجن، يكتب عربي، هخليها مثلا انجليش، هسميها لوجن. كده انا عندي فورم اسمها لوجن اهي بالشكل اللي قدامنا ده. طيب انا دلوقتي عايز البرنامج لما يجي يشتغل يبدأ يفتح اللوجن اللي انا شاشة اللوجن اللي انا عملتها. طيب اعمل الكلام ده ازاي؟ هاجي هنا على كلمة فايل او ملف، وانزل على كلمة اوبشنز او اعدادات، واجي هنا على current database او قاعدة البيانات الحالية، وهاجي هنا على display form اللي هي اول فورم هتفتح في البرنامج معمولة نون. هختار هنا هيجيب لي الفورم اللي عندي كلها. انا طبعا مش عامل غير اللوجن دلوقتي، وهقول له خد افتح باللوجن، واضغط اوكي. وهيقول لي الكلام ده مش هيتنفذ لما تقفل القاعدة وتفتحها تاني. هقول له ماشي، وهقفل. وهنفتح دلوقتي القاعدة وهنشوف فعلا هتفتح على اللوجن ولا مش هتفتح. فتحت على اللوجن. تمام كده. طيب ممتاز. دلوقتي انا عايز لما تفتح اخفي الاكسس، اخفي الشاشة الرئيسية للاكسس. هخفيها ازاي؟ طيب اول حاجة تعالوا الاول نعمل زر الخروج ده انه يخرج من البرنامج بالكامل. طيب اعمل الكلام ده ازاي؟ هضغط عليه، اقف عليه، طبعا واقف هنا على الدخول، هقف عليه على الخروج كده، وهاجي على كلمة ايفنت. وهنحتاج كلمة ايفنت دي كتير جدا لان الاوامر كلها هنكتبها من كلمة ايفنت. طيب الايفنت ده فيه حدث، فيه احداث كتيرة للزرار ده. ايه هي؟ ان انا لما اضغط عليه او لما
يحصل له تركيز، او لما اسيب الماوس من عليه. ففي حاجات كتيرة جدا انا هختار بس اون كليك يعني عند الضغط. طيب هاجي على النقط دي اضغط كده واختار الكود بيلدر، والكود بيلدر ده هيفتح لي الواجهة بتاعة برنامج تاني مدمج بداخل الاكسس اللي هو برنامج الاوامر. طبعا انت بس نفذ الاوامر اللي انا هكتبها لك، بس هتضغط على النقط هيفتح لك كده، هتلصق الامر اللي هقول لك عليه. الامر ده اسمه دو سي ام دي دوت كلوز. لو هقفل ده، لو هقفل الواجهه دي بس. يعني ايه لو هقفل الواجهه دي بس؟ يعني انا دلوقتي فتحت الواجهه اهي، لو عايز اقفل الواجهه بتاع اللوجن دي بس هضغط خروج. انا بقول لي عايز تحفظ، هقول له نعم. شوفوا انا دلوقتي فاتحها اهو، لو ضغطت خروج قفلت. فاتحها اهو، لو ضغطت خروج قفلت. طيب انا مش عايزها تقفل فقط، انا عايزها تقفل البرنامج بالكامل. في الحالة دي هخلي الامر بدل ما هو دو سي ام دي دوت كلوز هخليه ابلكيشن دوت كوايت. تمام، وهعمل اغلاق. تعالوا دلوقتي نشوف. انا دلوقتي لو قفلت مش هيقفل الواجهة بس ويسيب قاعدة البيانات مفتوحة، لا ده هيقفل قاعدة البيانات بالكامل. تعالوا نجرب كده. شايفين؟ قفل قاعدة البيانات بالكامل. طيب هفتح تاني، ودلوقتي هنخفي الشاشة الرئيسية للأكسس. نخفيها ازاي؟ انا عندي هنا في الملف، هرجع للملف الأكواد، عندي دلوقتي مكتوب لي إخفاء واجهة الأكسس. هنحط الأمر ده، بس بيقول لي ولكن يجب حفظ الموديول الخاص بالإخفاء كما تم توضيحه في الفيديو. فأنا هوريك دلوقتي في الفيديو أنت هتعمل إيه. عند حضرتك في حاجة اسمها نسخة 32 ونسخة 64. دي نسخة الأوفيس وليس الويندوز، علشان بس الناس تبقى فاهمة، دي نسخة الأوفيس. طيب أنا حاليا شغال على نسخة 64، فهاخد النسخة ال 64 من أول هنا كده لحد هنا، وهاخدهم كوبي. وهقول لك دلوقتي تعمل ايه بالنسخة اللي انت اخدتها دي. هنرجع، هنيجي هنا على كرييت او انشاء، وهضغط على كلمة موديول او ميجر، وهاجي هنا هلصق اللي انا اخدته، وهعمل كنترول اس. هيقول لي هتسميه ايه؟ عادي لو سبت موديول 1 او كتبته باي اسم مش فارقه خالص. هكتب هايد مثلا عشان بس اعرف انا ان الموديول ده بتاع الهايد او الاخفاء، ولو سبته زي ما هو مفيش اي مشكله. وهضغط موافق، هخرج هلاقي فيه موديول اتعمل هنا. طيب انا هخفي الكلام ده ازاي؟ هخفي الاكسس ازاي واستخدم الموديول ده ازاي؟ هاجي هنا، انا عايزه يختفي امتى؟ لما اللوجن او شاشه اللوجن تظهر. طيب انا هاجي هنا على الديزاين في شاشه اللوجن، وهقول له في حدث الاون لود او التحميل لما تيجي تفتح ايه اللي يحصل. اجي على الكود بيلدر، واجي بقى انسخ من الملف بتاعي اللي هو ملف الاكواد. هقول لي اخفاء واجهه الاكسس اهي، هاخد الامر ده بس فقط كوبي، وهحطه فين؟ في البرنامج عندي هنا بيست. فقط. خلاص كده انا عملت اخفاء للاكسس. وتعالوا نشوف الكلام ده دلوقتي. انا هفتح كده، الاكسس فعلا اختفى. لو ضغطت خروج خرجت. طب تعالوا نفتح تاني كده. فتح فعلا من غير واجهة الاكسس، فتح كبرنامج فقط اهو. الاكسس نفسه، الشاشة الرئيسية بتاع الاكسس خلاص مش موجودة. طب احنا عايزين نكمل شغل. هنكمل شغل ازاي واحنا على القايمة دي؟ طبعا مش هينفع. هعمل خروج وهرجع ادخل تاني بقى ازاي لقائمة الاكسس. هضغط على زرار الشيفت. هقف طبعا الاول، ما اقفش بعيد عن البرنامج، لا هقف على قاعدة البيانات نفسها كده، وبعد كده اضغط على الشيفت، وبعد كده افتح قاعدة البيانات. هتفتح بالشكل ده على شريط المهام اهي. هضغط عليها كده هلاقي قاعدة البيانات فتحت في وضع الديزاين زي ما انا شايف. طيب ممتاز. ابدأ بقى اكمل الواجهة التانية اللي هتفتح معايا. انا دلوقتي في واجهة اللوجن خلاص خلصتها، بس لسه فيها شوية حاجات هنعملها بعد ما نعمل الواجهة الرئيسية للبرنامج. طيب انا عايز واجهة رئيسية للبرنامج، اعملها ازاي؟ برضو هضغط على كلمة كرييت، وهاجي هنا على الفورم ديزاين، واختار من هنا دي اوسعها شوية كده،
يعني طولت قوي، خلاص خليها كده واطولها كده شوية. وهاجي هنا مثلا هعمل بس زر هنا مثلا. طبعا انت تقدر تعمل بقى اللي انت عايزه، بس انا هعمل لك الايه الحاجات الاساسية اللي انت تقدر تشتغل بيها. هنا هنكتب مثلا دخول او ادخال البيانات، شاشة مثلا ادخال البيانات، شاشة ادخال. وهاجي انسق شاشة ادخال البيانات دي، هعملها مثلا يعني. طيب لو عايز اعمل شكل زر جميل، الناس سألتني كتير جدا عن اشكال الازرار اللي انا بعملها في البرامج الخاصة بيا. هضغط هنا كده وهختار الستايل. انا عايز الستايل بتاع الشكل الاول يكون ايه، ممكن اخليه شكل بيضاوي زي كده، وممكن اخليه اي شكل من الاشكال اللي انتوا شايفينها دي. هخليه مثلا كده، وهختار ستايل بقى جميل بالستايلات اللي موجودة هنا. طيب انا هختار مثلا حاليا الستايل الاحمر ده. طيب تعالوا نشوف كده. طبعا في حاجة، انا دلوقتي عايز برضو الشاشة دي تكون منبثقة. طيب اضغط فين عشان اعملها منبثقة؟ طبعا انا واقف على الديتيل دلوقتي او على الوصف. لا، انا هضغط كده لما اقف على الفورم نفسها، وهاجي على الاذر وهعمل بوب اب اقول له يس، والموديل اعملها يس. وهاجي هنا برضو على الفورم، هنزل على الحاجات اللي عملناها قبل كده. السايزبل دي هخليها دايالوج، والريكورد سيلكتورز هقول نو نو. خلاص كده ابدا افتح الواجهه دي، بقت واجهه البرنامج الاساسيه اللي عندي بالشكل ده. طيب انا الزر ده عايزه يفتح ايه؟ انا الزر ده عايزه يفتح ايه؟ طيب ارجع لوضع الديزاين تاني. انا عايز الزر ده يفتح لي واجهه ادخال البيانات. طب قبل ما نروح لواجهه ادخال البيانات، انا عايز الزر الاول تحت هنا اخرج منه من البرنامج. لو انا فتحته مش عايز افتح حاجة تاني وعايز اقفل، هعمل نسخة من ده، كوبي وبيست، وهاخد الزر ده مثلا كده احطه تحت هنا اهو، واصغر الزر ده شوية، وهسمي الزر ده ايه؟ هحذف مثلا البيانات دي اللي عليه، وهسميه خروج. طيب انا كده عملت زر للخروج. وطبعا احنا عارفين بنكتب ايه في زر الخروج. هضغط على كلمة ايفنت او حدث، وهاجي على الاون كليك وهضغط كده واقول كود بيلدر، وافتح واكتب ابلكيشن. طبعا الناس خلاص المفروض عرفنا ابلكيشن دوت كوايت. ابلكيشن اهي دوت كوايت. اول ما اكتب حرف كيو هو هيتوقعها لي في ابلكيشن دوت كوايت، يعني اقفل لي البرنامج. خلاص كده. وهسمي بقى الفورم دي ايه؟ انا طبعا ضغطت كنترول اس علشان احفظ. هسميها مثلا هوم، يعني الواجهة الاساسية. طيب خلاص اتعملت عندي كده واجهة اسمها هوم، واجهة اسمها لوجن. طب لو انا ضغطت كده، الواجهة بتاعت الهوم جات اهي. طيب لو تلاحظوا لما فتحت تحت كده، انا عايزها تفتح في المنتصف، فانا عايز اعمل انها تفتح في المنتصف. هاجي على اون اوتو سنتر واعملها يس. طبعا هضغط على كلمة فورمات الأول وهلاقي أوتو سنتر هعملها يس. طيب يبقى أنا كده لو فتحت، لو خرج من البرنامج بالكامل، أضغط على الشيفت وأدخل تاني أهو، وهضغط كده فعلا فتحت في المنتصف. طيب أنا خلاص تقريبا من القائمة دي أنا مش محتاج حاجة دلوقتي. أنا بس محتاج إن أنا هنمشي بس التسلسل بتاعنا واحدة واحدة. يعني إيه واحدة واحدة؟ أنا هخرج كده، هو خرج من البرنامج للأسف خالص. طيب هدخل تاني، هاجي على اللوجن. أنا عايز لما أضغط على الزر بتاع الدخول في اللوجن يفتح لي الواجهة بتاعة الهوم. طيب الكلام ده هعمله إزاي؟ هاجي هنا على الإيفنت وهقول أون كليك. لما أضغط على كلمة دخول هتعمل إيه؟ كود بيلدر. هقول له حاجتين. هاجي هنا اخد من الملف اللي عندي، فين الملف اللي عندي بتاع الاكواد؟ هاخد زر ايه، ننزل تحت كده، زر تسجيل الدخول اهو، هاخد الكود بتاعه. طيب تسجيل الدخول اهو، واخد كوبي وارجع للبرنامج تاني بتاعي، واحط في الزر هنا احط لصق بالطريقة دي.
طيب واعمل كنترول اس واخرج. تعالوا دلوقتي نفتح هنا، فتح. انا عندي لسه طبعا للاسف ان انا مسجلتش، نسيت اسجل المستخدم. طيب هنسجل الاول مستخدم في قاعدة البيانات. تعالوا لليوزر نسجل مستخدم، ولنفرض ان انا هسميه ادمن، وهعمل الباسورد بتاعه من 1 ل3. تعالوا بقى نخرج كده، هو كده اتسيف خلاص. هنخرج ونفتح الملف تاني. هكتب هنا ادمن، وهكتب 1 2 3 واضغط تسجيل دخول. فعلا قفل شاشة اللوجن وفتح لي شاشة الواجهة الرئيسية. انا مش محتاج لحد دلوقتي غير الكلام ده. طيب لو كتبت كلمة المرور خطأ او اسم المستخدم خطأ، يعني لو كتبت ادمن وكتبت مثلا اتنينات وكتبت دخول، قال لي اسم المستخدم او كلمة المرور خطأ او غير صحيحة. طيب دلوقتي انا هخرج من البرنامج وادخل بوضع الشيفت تاني، وهاجي على اللوجن، وعايز اعمل حاجة احترافية شوية. عايز ان انا لما اضغط هنا يجيب لي اسماء المستخدمين المسجلين في البرنامج. فهضغط هنا وهضغط على كلمة داتا، وهقول له الرو سورس دي او مصدر البيانات هاتهولي من الجدول. اضغط هنا كليك يمين واظهر الجداول، شو تيبل. الجداول ظهر اهي عندي، تيبل اهي. هضغط على اليوزر، انا كده جبت اليوزر. هقول له هات لي اليوزر نيم ده، هاتهولي فين؟ في كمصدر للبيانات، واضغط واقول له يس. دلوقتي لو فتحت طبعا هيخفي الشاشة خالص، ولو ضغطت هنا هيجيب لي المستخدمين الموجودين بدل ما اقعد اكتب. هضغط اختار وافتح البرنامج عادي جدا. فتح معايا، قال لي انت عايز تحفظ، لان هو كده قفل اللوجن، فبقول لي انت عايز تحفظ الاعدادات اللي عملتها فيها. هقول له يس. دلوقتي هقفل البرنامج تاني وادخل. هنيجي هنا على شاشة اللوجن، عايز اعمل شكل جمالي شوية، عايز اعمل خلفية. ممكن اقف هنا على في عندي طريقتين. طريقة ان انا احط لون في الخلفية، او ان انا احط صورة في الخلفية. طيب تمام، انا ممكن دلوقتي احط لون. من هنا هقف على الديتيل واغير اللون بتاع الديتيل. هاجي على الفورمات او التنسيق وهختار من هنا كده، هختار لون معين، ولنفرض مثلا اللون الازرق الخفيف ده. وهغير الشكل بتاع الزر ده، اخليه مثلا دخول بالاخضر، واخلي مثلا بولد الخط بتاعه، واخلي هنا الستايل ده احمر، واخلي برضو بولد. وبكده واعمل كنترول اس. خلاص كده انا سيفت الكلام ده. ممكن ان انا افتح دلوقتي، هيفتح بالشكل اللي قدامي ده. اختار ادمن 1 2 3 واختار دخول. فتح البرنامج. طب انا عايز برضو اغير في البرنامج. طب هعمل طبعا لو انت نسيت ودخلت لوضع الديزاين بالطريقة دي، للأسف مش هتقدر تدخل للبرنامج تاني. لان لو شايفين انا دلوقتي البرنامج اختفى خالص مني وانا مش عارف ادخل عليه. طب ادخل عليه ازاي؟ لو جيت حتى تفتحه تاني مش هيفتح، يعني شايفين مش هيفتح معايا تاني. طب في الحالة دي اعمل ايه؟ اجي على تحت على شريط المهام واضغط كده، واضغط تاسك مانجر، او اضغط الت كنترول ديليت واختار تاسك مانجر. طيب اخترت التاسك مانجر، هاجي على البروجريس وانزل على البرنامج بتاع الاكسس اهو، مايكروسوفت اكسس، واعمل له اند تاسك لحد ما يختفي بالشكل ده، واقفل وافتح البرنامج تاني هيفتح معايا. انا فاتح بالشيفت المرة دي. انا المرة دي فتحت بالشيفت. هاجي هنا دلوقتي على الهوم، انا عايز اغير اللون بتاع الهوم. هاجي اقف هنا على التفاصيل. طيب انا المرة دي عايز احط صورة، مش عايز ان انا احط لون، انا عايز احط صورة. طيب مش هقف على الديتيلز بقى طالما هحط صورة، هقف على الفورم نفسها وهقول له انا عايز على الفورمات احط صورة. هنا اجي قصاد كلمة بيكتشر اللي مكتوبة نون، هاجي هنا على كلمة بيكتشر وهضغط على النقط
دي وهدخل على الديسكتوب. انا كنت عامل صورة للبرنامج، برنامج قاعدة بيانات، هاخدها هتتعرض بالشكل اللي قدامي ده. طبعا لو جيت دلوقتي عملت كده هتيجي شايفين متاكلة الصورة، يعني مش جاية بالوضع الطبيعي. عشان اظبط الصورة هاجي هنا على كلمة كليب، وهاجي ضاغط كده اختار استريتش يعني ممتدة او يعني تمتد للشاشة كلها. اختار كلمة استريتش واضغط سيف واضغط كده، جات لي بالشكل ده. انا عايز اجيب الزرار ده على جنب شوية، فهاجي هنا كده اختار، هشد الزرار ده شوية كده وهفتح، جات لي بالشكل اللي قدامي ده. طيب انا دلوقتي خلاص عملت الواجهة الرئيسية للبرنامج. تعالوا نقفل كده ونشوف معانا هيشتغل ازاي. هنفتح من جديد، جاب لي كده هختار ادمن، اختار 1 2 3 دخول، فتح معايا فعلا بواجهة البرنامج. وهقفل، هيقفل خالص البرنامج. جميل جدا اللي احنا وصلنا له لحد دلوقتي. هنفتح بقى ازاي نعمل الواجهة بتاعة ادخال البيانات. تعالوا معايا هنضغط كلمة كرييت، وفي الحالة دي بقى انا عايز اعمل الواجهة تاخد البيانات من الجدول بتاع الداتا. فهقف على جدول الداتا وهاجي هنا بدل ما هضغط على فورم ديزاين هقول له لا، انا هختار فورم ويزارد اللي هي الايقونه بتاعتها دي. وهاجي هنا هيقول لي انت هتاخد الداتا منين. ممكن لو مش محدد لي انا هحدد جدول الداتا وهقول له انا هاخد الداتا كلها. فهضغط هنا هيضغط هيجيب لي واحد واحد. انا عايز لا، انا اضغط هنا يجيبهم لي كلهم مره واحده واقول له نيكست، واقول له يقول لي انت عايزها بالشكل ده، هقول له ماشي واقول له فينش. جابها لي بالشكل اللي قدامنا ده، بس هو يعني مش منسق الموضوع. هناخد بس شويه تنسيق شويه. هنكتب هنا، هنيجي هنا كده ناخد وضع الديزاين وهنيجي نكتب مثلا الستودنت نيم، هنحددها وهنكتب اسم الطالب. طبعا هنا انا همسح ده مش محتاجه، ولا ده كمان مش محتاجه، ولا دي ولا دي ولا دي ولا دي. النوتس انا عايزها تبقى يعني تبقى تحت هنا كده. نكتب اذر، نخلي برضه نفس الكلام اللي عملناه هناك، ونضغط على الفورمات ونقول له اوتو سنتر يس، هو عاملها يس. البوردر ستايل اخليه دايالوج، وهخلي دي نو ودي نو. وهاجي اضغط كده جاب لي بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طيب تعالوا نسجل بيانات، مثلا نسجل مثلا طيب ونختار الصورة الشخصية. ممكن اضغط دبل كليك، يعني ممكن اضغط دبل كليك كده، وممكن ان انا اقف عليها واضغط على العلامة دي فيجيب لي دي برضو. اضغط اد واضيف الصورة اللي انا عايزها واختار الصورة اللي انا عايزها مازن، واقول له موافق، جات لي الصورة بتاعته. طيب انا كده ممكن اعمل النوتس، مثلا اكتب مثلا مازن محمد المصري. طيب دلوقتي خلاص ابدأ ارجع بقى تاني للتصميم. اجي على الداتا اضغط كده، انا عايز دلوقتي احط زر هنا واعمل منه خروج. هاجي اكتب عليه خروج، وزي ما احنا متفقين هنغير شكله. مثلا الزر ده فوق شوية كده، اغير شكله من هنا، اضغط على الفورمات واخلي الستايل بتاعه مثلا بيضاوي واخليه احمر.
طيب عايز مثلا اخلي برضو الواجهة دي شكلها مختلف شوية، مثلا ممكن نخليها بالشكل ده. تعالوا كده نشوف هتبقى بالشكل ده. طيب انا ممكن احذف دي، اشد دي فوق كده، او اجي هنا احذف كلمة الداتا دي مش عايزها، وهاجي هنا اضغط تمام بالشكل اللي انا عامله ده. طيب ممكن برضو اعمل ايه، ممكن اعمل هنا اعمل امر للخروج من الشاشة دي، ان انا لما اضغط يخرج. بس هنا هكتب ايه بقى، مش ابلكيشن دوت كوايت، لا انا هكتب دو سي ام دي دوت كلوز، لان انا عايز بس اقفل الواجهة دي. دو سي ام دي دوت كلوز اهي. يبقى انا لما اجي افتح كده لو ضغطت هنا هيقفل. شايفين هو حول الداتا تلقائي للجدول، يعني الجدول اهو بتاع الداتا حول تلقائي الداتا للجدول. وطبعا الداتا مش هتظهر لي في الواجهة اللي احنا عاملينها، هتظهر لي هنا فقط. طيب دلوقتي انا عايز اعمل حاجة. انا دلوقتي عايز ان انا لما اجي على الهوم هنا على الواجهة دي، لما اضغط على الزر ده يفتح لي الواجهة بتاعة الداتا. طيب هقف على الزر ده كده واجي على الايفنت واضغط على الاون كليك برضو، اقول له لما اضغط هنا دو سي ام دي دوت اوبن فورم، فان اوبن فورم اهي، افتح لي الواجهة، واخد مسافة كده واضغط لعلامتين التنصيص دول واكتب وسطيهم كلمة الفورم اللي انا عايزها، عايزه يفتح الداتا. تمام كده. طيب واقفل واجي اعرض هنا، لو جيت ضغطت هنا كده فتح لي فعلا الفورم بتاعة الداتا. اقفلها افتحها تاني، اقفلها زي ما احنا شايفين. طيب انا دلوقتي عايز اكمل شغل في الداتا، ارجع على الداتا وهكمل شغل فيها. انا عايز لما البرنامج يفتح ما يجيش على اول ريكورد، هو بيفتح على اول ريكورد على مازن، انا مش عايز يفتح على اول ريكورد، لا انا عايزه يعمل ايه، يروح على ريكورد جديد. فهاجي هنا على الاون لود وهضغط هنا اون لود، اضغط على الايفنت واروح للاون لود حدث التحميل واقول له كود بيلدر واكتب الامر ده دو سي ام دي دوت جو تو ريكورد، يعني اذهب للريكورد. ماله بقى الريكورد ده، اعمل 2 كده ورا بعض، فصلتين ورا بعض، واقول له اي سي نيو ريكورد. طبعا انا هحط لكم ده في الملف الخاص بالبرنامج بالاكواد، وهسميه لكم للذهاب لسجل جديد علشان كل حاجة تبقى محفوظة. طيب احنا دلوقتي خلاص، تعالوا نشوف كده لما نفتح راح فعلا لريكورد جديد، ولو انا حطيت بيانات جديدة برضه هتتسيف وهيفتح على ريكورد جديد. طيب انا حاليا ممكن ان انا عايز اروح لريكورد معين. طيب اعمل الكلام ده ازاي، هروح جايب هنا تكست بوكس كده اهو، واسمي التكست بوكس ده مثلا الذهاب للسجل رقم، وهكتب الرقم هنا ده تي اكس تي، انا هسميه مثلا دي عشان بس نبقى عارفين اسمه. طيب خلاص ده دي، واعمل جنبه كده زر واسميه اذهب او افتح او فتح، اسميه مثلا فتح، وهغير الشكل بتاعه زي ما احنا شايفين، نغير شكله ونيجي هنا على ده مثلا نصغر شوية كده. طيب انا عايز لما اضغط هنا يفتح لي ريكورد اللي انا هكتبه هنا. طيب انا هكتب هنا اون كليك، هعمل كود وهنسخه لكم ما تقلقوش. اقول له لو ما لقيتش
الرقم ده اديني رسالة قول لي لا يوجد سجل بهذا الرقم. وغيرت ده ل open form data، وطبعا الكلام ده انا هسيبه فين؟ في الملف اهو قدام حضراتكم. هكتب للذهاب وهلصق لكم الكلام ده اهو. نيجي هنا نشوف الكلام ده هينفع ولا لا. نفتح، انا عايز اروح لرقم 3، طبعا مفيش رقم 3 فتح، قال لي لا يوجد سجل بهذا الرقم. طب رقم 2 فتح، فعلا في سجل برقم 2. طب رقم 1 قال لا يوجد سجل بهذا الرقم. طيب ممتاز. دلوقتي انا عايز الكلام ده يبقى على جنب تحت كده، وعايز افتح سجل جديد. لو انا عايز اروح لسجل جديد هاخد هنا ده نسخ ولصق، وهكتب عليه سجل جديد. هكتب عليه هنا كده سجل جديد. طبعا انا عايز اعمل هنا كده ده بولت، وعايز برضو اعمل ده بولت، ده بولت. تعال نشوف الكلام ده. تعال نفتح سجل جديد. طبعا احنا عارفين سجل جديد هنعمل ايه. هنيجي ضاغطين هنا كده كود بيلدر، وناخد اللي انا قلت لكم عليه اللي هو ده، اللي هو اهو. فين سجل جديد؟ اهو. هناخده وهننسخه في المكان اللي احنا دخلنا عليه، وهضغط كده. خلاص اصبح معايا دلوقتي ان انا لو عايز اروح لرقم 1 هيقول لي مفيش رقم 1. طب عايز اروح لرقم 2 راح لرقم 2. طب عايز اروح لسجل جديد اضغط ده فتح على سجل جديد. عايز ارجع تاني لرقم 2 ارجع لرقم 2. طيب دلوقتي انا عايز اخرج، هخرج واقول له احفظ التغييرات دي. دلوقتي في ناقصنا ايه؟ طيب دلوقتي ناقص لنا ان انا اعمل تقرير على البيانات اللي انا عملتها. طيب ممتاز. تعالوا نعمل تقرير. هقف على الداتا كده واضغط على كرييت، واضغط على كرييت ويزارد. انا عايز ايه اللي يتعرض معايا؟ انا عايز يتعرض مثلا اسم الطالب والعنوان بتاعه والمرحلة، ويتعرض معايا تاني تاريخ الميلاد مثلا. لا مش عايز اعرض تاريخ الميلاد، يعني عايز اعرض مثلا رقم التليفون والسن. كفاية البيانات دي اللي عايز اعرضها، واقول له نيكست، واقول له نيكست نيكست، واقول له فينيش. طيب جاء دلوقتي بالطريقة دي. انا عايز اضغط هنا، هدخل كده. اول حاجة هضغط في مكان بعيد كده، واضغط هنا اهو على البروبرتي شيت او الخصائص، واجي على التنسيق واقول له الكلام اللي عملناه هناك اوتو سنتر هخليه يس. السايزيبل هقول له ديالوج. خلي كل حاجة هنا زي ما هي، بس هاجي على الريبورت فيو وهخليه برنت بريفيو، خليه برنت بريفيو. واجي على الاذر دي او اخرى وهخليه منبثق واخليه مشروط. تعالوا نشوف كده بقى بالشكل اللي قدامنا ده. تعالوا برضو عايزين نعدل شوية تعديلات تانية. اختار برضو هنا كده اخليه في الفورمات او التنسيق انزل تحت خالص. اقول له بدل ما هو من الرايت تو ليفت، لا اخليه من الليفت تو رايت، يعني من اليسار الى اليمين. ليه؟ هقول لكم ليه دلوقتي. هنختار الداتا دي كلها كده، نمسك عليها كده كلها كده بحيث نبقى، او نضغط كنترول A ونسحب الداتا دي على اقصى اليسار، ونيجي هنا على اليمين كده نجيب ده لليسار شوية كده اهو. خلاص اقفل دي.
دلوقتي انا عايز مثلا الستودنت ده عايزه يبقى في مسافة كبيرة، والادرس يبقى مثلا بعديه كده اهو في مسافة برضو كبيرة شوية. بعد كده الكلام ده عادي جدا. طيب انا عايز الخلايا كلها تبقى ليها بوردر. يعني ايه ليها بوردر؟ يعني لو ملاحظين الخلايا ملهاش بوردر، انا عايز المربع اللي الخلايا فيه يظهر، فاحدد على الكل كده، واجي هنا اختار البوردر ستايل. هو معمول ترانسبيرنت، انا هعمله سولت، وهختار له لون بوردر كولر، اختار له لون مثلا اسود. جاب الطريقة اللي قدامنا دي. طيب انا لاغي التكبير والتصغير، هنروح نعملهم. نضغط هنا فين التكبير، مينيمايز وماكسمايز. طبعا معمولة لأ. ليه؟ لان انا عامل له البوردر ستايل، عامله ديالوج، هنخليه سايزيبل، ونفتح جات لي التكبير والتصغير، اقدر اكبر واصغر زي ما انا عايز. طيب ارجع تاني لوضع التصميم، واجي على كلمة داتا دي اسميها مثلا ونختار كده. لو ملاحظين ان احنا كمان عايزين نعدل في حاجات تانية. وهنا نكتب اسم الطالب. طيب تعالوا كده نشوف. طيب الأول هعمل هنا كده أجي على التنسيق. أنا حددت الكل من فوق عشان أعمل لون مختلف وأعمل للكتابة بولد، وأعملها مثلا سودا، وأجي بقى على الكل وأعمل له إن يكون الكلام في المنتصف، وأعمل كده وأضغط قال العرض أكبر من اللازم. طيب هاجي هنا على العرض وأسحب كده، خلاص العرض بقى مظبوط والتقرير اتظبط معايا وكل حاجة تمام. دلوقتي يبقى حاجة، افتح التقرير الموجود ده بزر على الداتا. يعني لو انا في الداتا وانا واقف على بيانات معينة وعايز افتح التقرير، فهفتح التقرير. اخد ده اضغط كوبي كده، وهاخد هنا مثلا هكتب مثلا عليه فتح تقرير، التقرير، واضغط هنا فتح التقرير. هقول له على الايفنت واقول له اون كليك. لما اضغط عليك هتروح تفتح تقرير. التقرير ده سي فيو ريبورت. تعالوا نشوف كده رقم 2، فتح التقرير، فعلا التقرير اللي احنا عايزينه. طيب لو انا رحت لسجل جديد وفتحت، هيفتح برضو على مازن. انا عايزه ما يفتحش لو مش موجود. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ هنظبط بس هنا كده، هنقول له وند اف. طيب كده خلاص. اخد برضو التحديث ده للأمانة احطه لكم كده، يبقى كل حاجة الحمد لله اتعملت. انا دلوقتي هروح على رقم 2 وهفتح. طيب لو رحت على رقم 1 اللي مفيش. طب لو عملت سجل جديد وجيت افتح مش هيفتح، لازم اكون على سجل
زي كده وافتح التقرير الخاص بي. طبعا ممكن ازود بيانات في التقرير زي ما انا عايز. دلوقتي تعالوا نفتح البرنامج بالوضع الطبيعي. هنفتح البرنامج بالوضع الطبيعي 1 2 3 ونفتح اهو زي ما انتوا شايفين. نفتح البيانات معايا والنوتس وكل البيانات اللي انا عايزها. ودلوقتي تعالوا نشوف ازاي تعمل اعدادات الاوفيس عشان تشغل البرنامج ويشتغل معاك كويس على الكمبيوتر عندك. هنبتدي نعمل ملف اكسس جديد، قاعدة بيانات اكسس جديدة بالشكل ده اهي، ونفتح قاعدة البيانات الجديدة، وهنيجي هنا هناخد على الخيارات او اوبشنز. انا هنطق عربي وانجليش علشان الناس اللي عندهم نسخة عربية. هتاخد اوبشنز او خيارات، وهتيجي على الكلاينت سيتنج او اعدادات العميل، وهتيجي على التأكيد الكونفيرم. هننزل تحت شوية على الكونفيرم، هتلاقي الكونفيرم معمول بالشكل ده، التلاتة متعلم عليهم صح. انت هتشيل علامة الصح من على التلاتة بتوع الكونفيرم او التأكيد. تمام. بعد كده هندخل على التراست سنتر، التراست سنتر او مركز الثقة او التوثيق، مركز التوثيق، وهنضغط على تراست سنتر سيتنجز، وهنضغط على اعدادات الماكرو او ماكرو سيتنجز. طبعا هنلاقيها disable all macros او disable all. هنا احنا هنخليها enable all او تمكين كافة اعدادات الماكرو، ونضغط اوكي ونضغط موافق، وخلاص كده يبقى احنا عملنا اعدادات الاوفيس المطلوبة. في اعدادات تانية بتتعمل في الويندوز نفسه للغة العربية، هنعملها مع بعض على السريع برضو. هنضغط على ندخل على الكنترول بانل او لوحة التحكم، ونضغط على التايم واللانجوج او اعدادات اللغة، ومن اعدادات اللغة هنضغط على كلمة اللغة، وبعد كده بنضغط على administrative language settings او اعدادات اللغة الادارية، وبنيجي هنا بنضغط على change system local او تغيير اللغة المحلية، وبنضغط هنا طبعا بتبقى انجلش. احنا بنختار اللغة العربية، اي دولة عربية مش مشكلة، المهم تكون اللغة عربية. يعني لو عملتها عربك عراق او عربك جوردن عادي جدا، مفيش اي مشاكل. وبنضغط اوكي. طبعا ما نعلمش على علامة الصح دي عشان هتعمل مشكلة في البرنامج. نسيب الخيار ده زي ما هو، بس هنختار اللغة العربية ونضغط موافق. ممكن الكمبيوتر يطلب مني ريستارت، هعمل ريستارت واشغل البرنامج، هيشتغل معايا كويس جدا بعد ما اعمل اعدادات اللغة بالطريقة دي، وبعد ما اعمل اعدادات الاوفيس. لازم الاعدادين يكونوا معمولين تمام.